السلام عليكم. اليوم راح اشد الربطه وياكم، وكل شده ربطه راح احاول اكون وياكم حتى البعض اللي راد يتعلم شده الربطه يتعلمها ان شاء الله. هاي واحد، هاي اثنين، هاي ثلاثة، أربعة، وهاي الخطوة الخامسة. ملح وكل. ولازم تخليها هنا الربطة هاي. طول ما انت واقف تدقم هاي الدقمة، طول ما انت واقف ماشي تحكي ويا ناس توقف تدقم هاي بس الفوق اذا دقمتين، واذا دقمة واحدة تدقم بس.